اليوم نردوا على مجموعة من التساؤلات ديال المتتبعين ديالنا الكرام في الفيسبوك وفي اليوتيوب على الطريقة ديال التسجيل داخل الجمعية وهذا العرض شنو معناه، باش نزيد نشرح هذا العرض نشرحه اكثر. بالنسبة لهذا العرض، قبل ما نشرح هذا العرض غنشرح الرياضه. هذه الرياضة جمع مجموعة من الرياضات، يعني كاينه بعض الرياضات الاخرى ديال الفنون القتالية اللي انت مقيد فيها شي حركات ما كتقدش ديرهم، هذه الرياضة مباحين فيهم. بالاضافة لهذه المسائل كاين عندك بالنسبة لل self défense، الدفاع عن النفس، كتبقى دير الدفاع عن النفس. بالنسبة لهذه الرياضة لوهانتاو كاجو كيمبو، وهي كتجمع مزيج من الكاراتيه، ال full contact، الكيك بوكسينغ، الايكيدو، الجيدو، الكونغ فو، ورياضات اخرى. هذه الرياضة هذه كان الانشاء ديالها في الولايات المتحدة الامريكية في هاواي في 1940. هي رياضة عنيفة بزاف، وفي نفس الوقت عنيفة للخصم وسهلة بالنسبة للانسان اللي كيترينيها. هذه الرياضة تعلمك كيفاش تتحمل. كما قلت المتتبعين ديالنا الكرام ان هذه الرياضة هذه كتعلمك بحالاش تحمل الجسم ديالك، يتحمل الضربات الموجعه، وبحالاش تدافع عن نفسك بواحد الطريقة اللي هي جد سلسه، فيها بعض الحركات اللي كتكون ممنوعة ببعض الرياضات الاخرى، كتكون هي فيها ما ممنوعاش الا المسائل اللي هي ممنوعة اصلا في الرياضات كاملة. بالنسبة لهذه الرياضة هي جديدة بجهة الداخلة وادي الذهب، وانا بصفتي كرئيس اللجنة الجهوية لوهانطاو كاجو كيمبو بجهة الداخلة وادي الذهب، ارتأينا نحن والاصدقاء ديالنا في اعضاء الجمعية ديال اوساد الرياضة باش نشجعوا الناس لممارسة هذه الرياضة. ونظرا للكوفيد قلنا نعطوا في هذه المرحلة ديال الكوفيد نعطوا للناس الملابس مجانا. الا درتي هذه الرياضة ملي كتدخل الجمعية عندك كاينين الات ديال كمال الاجسام مجانا ما تخلصهم، كاينين الات ديال الايروبيك مجانا ما كتخلصهم، بالاضافة للمدرب ذوي الكفاءة الثقافية والرياضيه والعلمية معترف به من طرف الجامعة الملكية المغربية للايكيدو واليادو وفنون الحرب، حاصل على شهادة التاهيل للتدريب، وكنظن هي الشهادة الوحيدة اللي كاينه بجهة الداخلة والذهب. وبالنسبة لهذه الرياضة يمارسوها الدراري من 3 عمان 3 سنين فما فوق، كل شيء ممكن له يمارس هذه الرياضة. وللاشاره هذه الرياضة جمع ال free fight وال MMA وال full contact والكيك بوكسينغ فيها، حتى هما ممكن ترينيهم. انت الا مشيتي دخلتي شي salle كما قلت لك بالنسبة لهذه الرياضة الا دخلتي شي salle غتخلص بعض الواجبات فيها الانخراط و l'assurance والواجب الشهري ديالك. انت غادي تخلص الانخراط و l'assurance واجب الشهري ديال الرياضة وحده، وغتستافد من مجموعة من الامتيازات بما في ذلك كمال الاجسام والايروبيك. اذا جمعية اوساد للرياضة غير هادفة للربح بقدر ما هو الانسان ان المنخرط ديالو يستافد عنها. العمر كما كانوا سولوني المتتبعين ديالنا الكرام، العمر ديال هذه الرياضة من 3 سنين فما فوق، 3 سنين فما فوق كنقبلوهم عندنا في رياضة لوهانطاو كاجو كيمبو. واي تساؤل بغيتو تسولونا حنا رحنا الاشارة. حتى الناس اللي كيبغوا يتكونوا باش يكونوا مدربين ديال لوهانطاو كاجو كيمبو او الفنون القتالية، نحن رحنا الاشارة باش نكونوهم، وعندنا تبارك الله ابطال دابا كيتكونوا عندنا وقرب ان شاء الله التخرج ديالهم. ولاي سؤال او استفسار نحن رحنا الاشارة. المقر ديال النادي ديالنا المسيرة الشطر الثالث، زنقة والتنسيف، زنقة والتنسيف قرب فندق تاهايتي. وإلى فيديو إن شاء الله جاي نشوفوا التساؤلات ديالكم أو الاستفسارات ديالكم وحنا غادي نجاوبكم عليها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.